الخير والربح عليكم البنات. بديت لكم اليوم الروتين من الليل. شوفوا البنات على واش دخلت. هنا جيت من دارنا، دخلت على الوسخ وعلى التراب، بصح معليش نستني فرحة المودام. البنات ça y est راني دخلت ال connexion الحمد لله. كنت مجرجره مع ال 4G ما كانتش قاع تطلع لي. شوفوا كي تلاقيت الدار، تلاقيتها حمراء بالغبره والعجاج. اليامات اللي كنت في دارنا جات الغبرة، جا الريح، وبديت شمرت على يديا وبديت من الكوزينة وكملت كلش، حكيته كلش، سيقت كاع البيوت، حكيت البيوت كلش كلش كلش، حطيته في الارض وعاودت كاع من جديد le grand ménage تاع الجمعة اللي درته. مسحت الطوابل كلش تلاقيته احمر بالغبره. حشايه درت خفيف ظريف بالزربه كيما يقول لك، درت غير مرقاز قليته البنات كيما راكم تشوفوا في الطاجين تاع الطين، ومن بعد زدت عليه la sauce tomate، درت الثوم مطحون، درت les épices تاع الدجاج والحرور، ومن بعد فقست عليه 3 بيضات تاع خف الشيرات، يجي بنين زعما هذه ما فيهاش زوج. شوفوا هنا بعد ما طاب البيض نخليه ينشف شوية. بالصحة والراحة البنات. هنا كملنا حشانا، تعشينا الحمد لله، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. وهنا كمل نهاري وبدا نهار جديد. ça y est كي ترقدي على التعب تنوضي على التعب. صباح الحال شباب البنات، شوفوا صحا الحال بعد ما كان هذاك الريح وهذاك. بديت نهاري بسم الله على بركة الله. اول حاجة ندير الحليب لبنتي باش تخليني نشرب قهوتي à l'aise. وهنا بديت البنات، جبت معايا المبصله اللي رسلتها خالتي اللي بقات من دارنا، قلت لماما جيبيها نديها معايا، وندير فوقها شوية تاع عسل الحر هذاك، انا نبغيها بالعسل الحر، وبالصحه والراحة تاني. هيا ونبدو في ال ménage. بديت كيما دايما، خملت ماعيني اللي كانوا تاع الحشا وغسلت ماعين تاع القهوة وخرتهم هما الاولى. هذا البنات واحد الصابون صنعته مرت خالي، يصفي الكوكوطات القدور وكاع، نسيه وفي فيديو déjà معاكم ونرجع لكم الخبر. ورحت للقش هو الاول، درت الماشينه الدور باش en même temps هي راها الدور وانا راني نقضي في صوالحي، ما تجي تكمل وما تجي باش ننشر صوالحي. انا نغسل بينغو البنات، بصح نغسل باللي bouchon ه موف. شي هاد الخطرة جاب لي هذا اللي bouchon ه احمر، بصح معليش فيه زوج ملاح، بصح surtout اللي bouchon ه mauve فيه ريحه تهبل. ورحت للبيوت chambre تي نقيتها فحفحتها كيما يقول لك les ors، فت على كلش. رحت للصالون تاني فحفحته هو الاخر les ors، surtout ناكد على les ors والصالون تاني كينا. ومن بعد بغيت ندير فطوري هو الاول، درت عدس احمر، راكم عارفين العدس الاحمر عنده يا ربي ربع ساعة ويطيب، وندير غير شوية، شفتو يا ربي même pas غرفيه صغيرة، بصله قطعتها، عندي سنينات توم، خضرة اللي تبغوها، انا ما نبغيش نقطعها صغيرة ما نبغيهاش البنات، وحبه تاع جامبو، والقزبر نبغي نقطع فيها بصح ما عنديش frais، عندي غير هذا congelé، معليش غادي نديره كيما هكا ومن بعد نقلعه، ومغرف طوماط تاع côté و les épices اللي تبغوا. هنا راني قليت البصله وزدت فوقها الثوم وحطيت الخضرة تاعي. نتوما تبغوا ديروها des petits dés ديروها des petits dés، انا نبغيها هكا كبيرة لبنتي. هنا نعمر في les épices اللي شريتهم، هذا المعدنوس مطحون والاخر تاني les épices تاع الدجاج وتاع الفريت. هنا ça y est درت العدس تاعي نخلطه شوية، ومن بعد درت القزبر تاعي congelé البنات، لا غالب راني نسلك بيه. les épices هادو اللي درتهم سكنجبير، الثوم، كركم، فلفل كحل وفلفل احمر تاني، ودرت حبه تاع الجامبو، ومن بعد زدت من الفوق تاع الدجاج، وزدت تاني هذاك المعدنوس مطحون، ودرت مغرف تاع طوماط تاع côté، معدنوس بنسيه pour la première fois، وزدت هنايا مرقت ça y est. ومن بعد نبلع ونخليها يا ربي ربع ساعة. البنات راكم عارفينها بالخف يلصق العدس الاحمر. ورحت نقلع قشي، هذا ميمتي مسكينه ما تبغيش تخليني نشاور بالقش موسخ، غسلتها لي وجبتها معايا مشمخ نطبعت سي الله الله. شوفوا كي جا يجي بنين وسلاك الحاصلين كيما يقول لك 10 دقائق ربع ساعة يطيب. ومن بعد درت فيه شوية كمون، ما نبغيش ندير في ال début يجي مر. شوفوا هنا راني نوري لكم في التمر هذا داك اللي يجي معجون، من بعد غادي ندير معكم recette بيه. راني قلعت هنايا الغسله الاولى وزدت درت ثاني كينا الكحلين الغسله الزوجة، وبغيت نفطر شوية نطلعوا l'énergie قبل ما نكملوا ال corvée تاعنا. كليت الحمد لله جا بنين. هنا صاي كنت فطرت بنتي دائما نفطرها هي الاولى باينة باش تخليني ناكل مرة في خاطري يا اختي. والكاس تاع ليموناد ما كاش لي يقلعه لي، ما نقدش ناكل بلا ليموناد، هذه مفروغ منها. وكملت ورحت قلعت تاني القش، machine الزوجة كملت باش نبدا ننشر فيه. كان بزاف القش وخاصني sèche-linge ما شريتش البنات، la prochaine fois نشري. تما غير دفت دا على دا، malgré عندي سلوكه كبار وما يقدوش القش بزاف يا اختي. رحت شللت التمر، قالوا لي شليه parce que يجي فيه التراب. انا la première fois غادي ندير معاكم la recette تاع بالرزقان، دوك نهضروا عليها. ورحت غسلت الكرسي تاع بنتي يوميا صباح وعشية، 3 خطرات 4 خطرات في النهار، لا خاطر كيما نعطيها الماكلة في طبسيها تقلبها هنايا. mais bon ما عليش، l'essentiel تلها وتتعلم تاكل وحدها، راكم عارفين. ورحت ماشينتي صاي مسحتها نقيتها، مسحت لها الزاجه تاعها ونخليها محلولة تتهوى باش ما تخنزليش قبل ما نبلعها 2 heures 3 heures عاد نبلعها. هذا التريكو تاع ساره راني دايرته في الماء والجافيل parce que مسخاته دائما ماسخه تريكوياتها surtout البيضين. وهذا الفيلر البنات غادي نسيه في شعري تاع الشعر، غادي نسيه في شعري ونرجع لكم خبر الا مليح ولا لا. هنا صاي بعد ما كملت صوالحي وكاع راني درت التمر تاعي يفور. وهنا عندي 3 كيلات تاع سميد، مغرف سكر كبيرة ومغرف ملح صغيرة، والدهان عندي شوفوا هادي ربعها برك زيت وما تبقى دهان ذوبته. غادي نديرو هنا بالرزقان البنات تاع تيارت بالتمر. خلطت وبسست السميد تاعي، بسس مليح مليح، ندخل هذاك الدهان مع السميد مع السكر وكاع. صاي شوفوا هنا راني نوري لكم عجينتي كي جات بعد ما لميتها بالماء. صاي هنا نروح نديرها، هي normalement طيب في الطاجين تاع الطين، وانا ما عنديش طاجين تاع الطين غادي نديرها في الكوشة ثاني باش ما نقعدش واقفة معاها ونقلب وكاع. صاي راني درتها في السني تاعي، درتها خبزه واحدة مدورة وراني نقطع فيها، نقطعها ومن بعد هنايا نديرها طيب. درتها في الكوشة، لا غالب ما عنديش طاجين تاع الطين، قال لك تجي فيها goût spécial. هنا بعد ما صاي التمر تاعي فار، شوفوا كي ولا طري عندكم. من بعد غير هكا غير بالخدمي plutôt بالمغرفه خدمته باش يطرى عندي وصاي. ورحت للمبسس تاعي قلعته قلبته لل côté الزاوج باش يحمار تاني، باش ما يقعدش هكا يبان فيه، يجي غير سميد وصاي يجي خضر ما يجيش فيه goût شباب. هكا كي خليته حمار باش يدير هذاك ال goût شباب. ورحت للتمر تاعي زدت معاه قد 3 مغارف تاع دهان ودرته فوق الغاز. شيرة انا شوفوا بالرزقان la première fois نديره، ودرت recette اللي شفتها، من بعد نقول لكم الا كان خرجت لي شابه ولا لا. وقبط بعد ما طاب المبسس تاعي وهو حامي تفتيه، زعما غادي يكتلك في يديك بصح obligé باش راكي عارفه التمر يدخل مع المبسس وكاع. درت فيه شوية قرفه وشوية كروية كيما قالوا في la recette، غير شوية شوية ما كثرتش، انا ما نبغيش ال goût surtout تاع الكروية. وهنايا راني درت التمر تاعي بعد ما فتت المبسس كاع، وتبدي تعجني وتدخلي كلش مع بعضه. وهنا البنات راني زدت شوية تاع دهان، زدت قد 2 مغارف ولا تاع دهان ذوبتهم وزدتهم الفوق. الدهان حسب الحاجة، كل وحده وكي تبغيه، انا جاني بلي خصه زدت له، وانتم تاني دبروا ريسانكم. انا صاي درتها في porte-manger وخليته بلعت عليه. وهنا راني دايرة لساره ناضت من الرقاد، درت لها حبه تاع بيض تاكلها، تبغي بيض مقلي ما تبغي تاكلي حتى حاجة حلوة ولا كاطو، حشيه كي تنوض من النعاس ما تبغي تاكلي والو. ورحت بديت غسلت ماعيني تاع كاع النهار وانا نغسل في ماعين، حسبوا حنبوكم شحال من خطره غادي نغسل ماعين في هذا الروتين. بعدها تمتم رحت قطعت حبه تاع بطاطا كبيرة قليتها غير نص قليه، غادي ندير تاع شتو ديك البطاطا congelée اللي نشروها من برا، تجي كيف هالشيره تسيوها ورجعوا لي خبر. خليتها شوية وهنا درت عليها مغرف تاع مايزينا من الفوق هكا قاعدة غربلتها فوقها. ومن بعد تخلطي مليح مليح قد ما تدخل فيها وديريها في ال congélateur. انا هذه مع الربعه ولا قطعتها ودرتها. وهنا البنات باغي ندير الروز تاعي. الروز درت انا زوج كيسان تاع روز، تشليهم مليح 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 قد ما الماء يولي transparent. هذا الروز ما فيه والو، روز les épices اللي تبغي، حبه جامبو وفيه الزبيب واللوز. هنايا درت مغرف تاع دهان، ودرت ثاني كينا شوية تاع زيت كيما تبغي، ودرت الروز تاعي. قلت لكم بعد ما تشليه مليح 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 حتى تروح له كاع داك النشا اللي فيه باش ما يتلصقلكش. وخلطته، درت les épices تاعي، درت les épices تاع الدجاج، ودرت فلفل كحل، ودرت حبه تاع جامبو. هذا ما كان ما كثرتش فيه les épices déjà ما يجوش فيه. ودرت الماء هنايا، كل كاس يجي فيه كاس ونص تاع ماء البنات، تما درت 3 كيسان انايا. صاي راني وريتكم les épices اللي درتهم وبلعت عليه. ناس شوية تاع الدجاج، كان عندي شوية تاع الصدر قطعته épicé ته ودرته يتقلى. وغادي ندير السلطة تاع الكروم اللي درتها معاكم. اللوز تاعي درته يغلي باش نفسخه، راكم تعرفوا كاع كيفاش تفسخوا اللوز. نصاير الروز تاعي بعد ما بقى له même pas 2 minutes ونطفي عليه، درت الزبيب تاعي وصاي طفيت عليه يشرب وحده. الدجاج تاعي c'est bon تقلى. نجبد الفريت تاعي تاني نديره يتقلى اللي كنا خدمناه قبيلة مع بعض. اللوبيا هذه درت لها مغرف دهان في المقله تاع الدجاج باش تجي بنينه، و sauté تها درت لها غير شوية توم وشوية تاع ملح وصاي. وهنا البنات حطيت ال plat تاعي من كلش شوية، جاو ما شاء الله. وهنا كمل نهاري وكمل الروتين تاعي البنات. نا كوزينتي نقيتها وفحفحتها. تصبحوا بخير البنات، نتمنى الدعم منكم وربي يحفظكم.